السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذن اليوم سوف ننجز نموذج ثاني بالنسبة للمستوى الأول بمعنى CP. إذن pose et effectue أضع وأنجز. إذن بما أن هنا تعرفوا على الوحدات والعشرات، إذن سوف ننجز العمليات التالية وهي عمليات الجمع. إذا لاحظوا 45 زائد 24، 51 زائد 32، 60 زائد 12 و15 زائد 10. إذا 45 زائد لنضع العملية je pose et j'effectue et j'aligne toujours les unités sous les unités et les dizaines sous les dizaines. Alors 5 plus 4 est égal à 9, 4 plus 2 est égal à 6. إذا 5 زائد 4 تساوي 9، 4 زائد 2 تساوي 6، إذا تساوي 69. نأخذ العملية الثانية 51 زائد 32، إذا 1 زائد 2 تساوي 3، 5 زائد 3 تساوي 8. بالنسبة للعملية إذن المجموع هو 83. العملية الموالية 60 زائد 12، إذن 0 زائد 2 يساوي 2، 6 زائد 1 يساوي 7، إذن المجموع 72. الآن 15 زائد ماذا؟ زائد 10. إذا 5 زائد 0 تساوي 5، 1 زائد 1 يساوي 2، إذا 25. إذا نضيف هنا عملية بحيث لدينا نقول الجمع بالاحتفاظ. نأخذ مثلا 35 زائد مثلا 45. إذا لنضع العملية، إذا 35 زائد 45، إذا هنا 5 زائد 5 تساوي 10. نكتب الصفر ونحتفظ، إذا لكي لا ننسى الاحتفاظ دائما نحسبه أولا. إذا 3 زائد 1 4، 4 زائد 4 تساوي 8، إذا 80، إذا تساوي المجموع 80. نضيف عملية أخرى، مثلا 76 زائد 14. إذا 76 زائد 14، إذا 6 زائد 4 تساوي 10. أكتب الصفر وأحتفظ. 7 زائد 1 8، 8 زائد 1 تساوي 9، إذا المجموع هو 90. إذا هذه عمليات بدون احتفاظ، عمليات الجمع بدون احتفاظ، وهذه عمليتين إذا بالاحتفاظ، إذا تساوي 90. إلى الآن التمرين رقم 2 هو ماذا؟ أكمل، بمعنى هنا لدينا الشجرة. إذا لاحظوا دائما نأخذ من العدد، كما أشرت سابقا أن الشجرة، عملية الشجرة فهي تسهل تقنية الشجرة عفوا. إذا تقنية الشجرة فهي تسهل علينا عملية الحساب، بحيث نقوم بتفكيك العدد إلى عشرات ووحدات، ثم نقوم بجمع العشرات مع العشرات ووحدات مع الوحدات. إذا فهي تسهل علينا عملية الجمع. إذا 32 زائد 15، لاحظوا 32 سوف نفككه إلى عشرات ووحدات. إذا 32 بمعنى 30 زائد 2، 15 بمعنى 10 زائد 5. إذا هنا نقوم بجمع العشرات مع العشرات. 30 زائد 10 تساوي 40، 2 زائد 5 تساوي 7، بمعنى حساب نجمع الوحدات مع الوحدات. إذا 40 زائد 7 تساوي 47. إذا لاحظوا دائما تسهل علينا عملية حساب. عندما نقول 40 زائد 7، 7 تأخذ مكان الصفر، إذا 47. بالنسبة للعملية الثانية نستعمل نفس الشيء، تقنية الشجرة. 55 نفككها إلى عشرات ووحدات، بمعنى 50 زائد 5. 42 بمعنى 40 زائد 2، إذا 50 زائد 40 90، 5 زائد 2 تساوي 7، إذا 90 زائد 7 تساوي 97. بالنسبة للتمرين الموالي 3، mais le signe qui convient أكبر أو أصغر أو يساوي plus grand ou bien plus petit ou bien égal. إذا هنا أحبائي اضطررت أن أتكلم باللغة العربية بالنسبة للتلاميذ يعني المدارس العمومية، بما أن الأغلبية يعني التلاميذ
تتم دراستهم بالنسبة لمادة الرياضيات باللغة العربية. هو راه كيبقى نفس المنهج، نفس الجواب، الاختلاف أين هو؟ في الشرح بالفرنسية وكذلك السؤال. إذا عندما أنا أطرح السؤال بالعربية أترجمه بالفرنسية وعكس ذلك. إذا mais le signe qui convient plus grand ou bien plus petit ou bien égal، يعني أضع الرمز المناسب أكبر أو أصغر أو يساوي. إذا هنا 27 72. إذا دائما كما أشرنا سابقا بأننا نقارن بين رقمي العشرات. أولا لاحظوا 2 فهي أصغر من 7 وبالتالي 27 أصغر من 72. لاحظوا هنا 42 زائد 6 بمعنى 48، لأن 6 زائد 2 8، 4 زائد 0 تساوي 4. إذا 40 زائد 8 تساوي 48. إذا بما أن نفس العدد إذا الرمز هو يساوي. 26 زائد 30، لاحظوا 6 زائد 0 6، 2 زائد 3 5. هنا لدينا 6 زائد 3 9، 2 زائد 1 3. إذا لاحظوا 5 فهي أكبر من 3 وبالتالي العدد هنا أو المجموع 56 أكبر من 39 وبالتالي المجموع إذا 26 زائد 30 أكبر من 26 زائد 13. إذا هنا نضع الرمز قلنا أكبر. 30 زائد 20 يساوي 50، 40 زائد 40 يساوي 80 وبالتالي فالرمز هو أصغر. بالنسبة التمرين رقم 4 أكتب الأعداد بالأرقام وبالحروف. عندما نقول 6 عشرات و5 وحدات، إذا تذكرتم أحبائي بالنسبة لجدول العد، إذا جدول العد هو دائما يساعدنا على أن نعرف العدد. لاحظوا قلنا جدول العد يتكون من خانة العشرات وخانة الوحدات، بالفرنسية كذلك ديزان أونيتي. إذا لاحظوا 6 عشرات أين سنضعها؟ في خانة العشرات. 5 وحدات أين سأضعها؟ في خانة الوحدات. إذا العدد الذي كونته هو ماذا؟ 65. ونكتب بالحروف 5 بطبيعة الحال تاء مربوطة 65. بالنسبة للعدد الثاني 4 عشرات، نضع 4 في خانة العشرات ثم 7 في خانة الوحدات. إذا العدد الذي كونته 47. إذا نقول العدد هو 47. دائما أحبائي قراءة العدد المكون من رقمين دائما من الوحدات إلى العشرات، من الوحدات إلى العشرات. إذا نواصل أحبائي. إذا بالنسبة للسؤال الموالي لاحظوا هنا التمرين رقم 4 بالعربية وهنا بالفرنسية. Écrit en chiffres et en lettres. Alors regardez ici comment on a dit qu'on trace toujours le tableau de ici. On a dit que le tableau de numération, ça veut dire une dizaine, une colonne de dizaines et une colonne des unités. Alors, regardez ici, on a 5 dizaines. Alors, j'écris 5 dans la colonne des dizaines et 9 dans la colonne des unités. Alors, c'est 59. Alors, on écrit 50. Alors, C-I-N-U-A-N-T-E, 50, trait d'union toujours entre les dizaines et les unités. Alors, 59. Ici, on a 6 dizaines. Alors, j'écris 6 dans la colonne des dizaines, 3 dans la colonne des unités. Alors, c'est le nombre 63. Alors, S-O-I-X, donc 60. A-N-T-E. Alors, 60, quoi? 63. T-R-O-I-S. Ici, on a 7 dizaines et 0 unité. Alors, c'est 70. Alors, c'est le nombre 70. 70. Toujours trait d'union entre les dizaines et les unités. Alors, بالنسبة للتمرين الموالي ou bien l'exercice suivant, range les nombres du plus grand au plus petit. بمعنى نرتب الأعداد التالية من الأكبر إلى الأصغر. Alors, regardez, toujours on dit qu'on fait
toujours en même temps on fait la comparaison يعني في نفس الوقت أننا نقارن. إذا دائما نقارن رقمي العشرات. لاحظوا 4 ici, regardez 4 dizaines, 2 dizaines, 6 dizaines, 3 dizaines, 1 dizaine et 5 dizaines. Alors on va ici du plus grand يعني من الأكبر إلى الأصغر. إذا أكبر هنا هو ماذا 6 dizaines, ça veut dire 63. Alors plus grand que quoi? Ici je barre. Donc, ici, qui suit? Donc, c'est 5 dizaines. Alors, 57. Alors, 57 plus grand que quoi? Ici, on a 4. Alors, 42. Alors, 42 plus grand que quoi? Plus grand que, donc, 3. Ça veut dire 30. Plus grand que quoi? Ici, on a dit 3. Donc, 2 dizaines. Ici, c'est 21. Alors, plus grand que 21. Et enfin, plus grand que 14. Alors, on a rangé les nombres du plus grand au plus petit. إذا رتبنا هنا الأعداد من الأكبر إلى الأصغر. دائما أننا نستعمل عندما نقول نستعمل أننا نرتب فأننا نفس الوقت أننا نقارن. وعندما نقارن دائما نقارن بين رقمي العشرات. هكذا تسهل علينا عملية الترتيب. السؤال رقم 7. أكملوا الجدول التالي. إذا لاحظوا العدد إذا قبل بعد أو نقول السابق واللاحق. إذا قبل 36 ماذا لدينا 35. بعد 36 ماذا 37. إذا 42 تليها 43 44 قبل 50 49 قبل 49 إذا 48. إذا بالنسبة للتمرين رقم 8 ou bien le problème, Adam a planté 43 choux et 23 salades dans le jardin, pardon. Combien a-t-il planté de légumes? Alors, quels sont les légumes qu'on a? C'est les choux et les salades. Alors, les choux, on a combien? Donc, c'est 43 et 23. Alors, qu'est-ce qu'on va faire ici? C'est la technique usuelle de l'addition pour savoir, donc, la somme ou bien le total des légumes. Alors, 43 plus 23. Donc, 3 plus 3 est égal à 6. 4 plus 2 est égal quoi? Est égal à 6. Alors, combien a-t-il planté de légumes? Donc, on va dire, il a planté combien? Donc, 60. Il a planté 66 quoi? Donc, 66 légumes. Alors, 66, légumes. Donc, l'opération horizontale et la phrase. Donc, l'opération verticale, on fait sur la feuille de brouillon. Alors, بالنسبة للتمرين رقم 9 هو مسألة إذن بالعربية. إذن عمر آية 9 سنوات. اشترت كتابا ب53 درهما ودمية ب32 درهما. إذا كم درهما أنفقت آية أو كم اشترت بالنسبة إذا أو ما هي إذا كم المشتريات أو كم هو ثمن المشتريات إذا أردنا سؤال بصيغة أخرى. لاحظوا هنا ذكروا عمر آية 9 سنوات. هل يمكن أن نستعمل هذه المعلومة بالنسبة للإجابة عن السؤال؟ لا. إذا فهنا نقول بأن هذه يعني بالنسبة للدوني اللي عندنا مشات لي باللغة العربية. On dit les données principales المعطيات pardon. إذا المعطيات الأساسية للإجابة عن السؤال هي 53 و 32. بينما هذا المعطى أنه أشار إلى سن آية فهو معطى نسميه بمعطى زائد. يعني هذا المعطى يغني فقط المسألة ولكن لن نستعمله للإجابة عن السؤال. إذا عمر آية فهو فقط لإغناء ماذا؟ لإغناء المسألة. إذا بالنسبة لكي نعرف ما هو ثمن المشتريات إذا 53 ماذا؟ سنستعمل عملية الجمع زائد 32. إذا 3 زائد 2 5. 5 زائد 3 تساوي 8. وبالتالي نقول كم درهما أنفقت آية؟ نقول أنفقت آية ماذا؟ كم؟
85 ماذا؟ درهما. 85 درهما. إذا أشرت هنا إلى أن هناك تكون لدينا في المسألة معطيات زائدة فقط لإغناء المسألة، بينما المعطيات الأساسية للإجابة عن السؤال هي التي نستعملها غالبا. نستخرج المعطيات الأساسية من خلال نسميها on traduit en français les données principales من خلال السؤال. إذا إلى هنا أحبائي قد أنهينا النموذج الثاني بالنسبة للأسدس الثاني أو الدورة الثانية للمستوى الأول، ولنا لقاء إن شاء الله في شريط آخر.